متابعينا على قناة هواة طيور الزينة. أهلا بكم مع مسابقة قناتكم هواة طيور الزينة. ولو أنت أول مرة بتتابعنا ما تنساش تعمل سبسكرايب وتفعل زر الجرس عشان يصلك كل ما هو جديد. إن شاء الله النهاردة في المسابقة بتاعتنا هندي بعض المعلومات وفي الآخر هنسأل سؤال. السؤال هيكون من ضمن المعلومات اللي احنا هنقولها إن شاء الله، وبناء عليه هيكون الجواب في التعليقات على اليوتيوب بعد نشر طبعا الفيديو ده. ان حضرتك هتساعدنا بس ان احنا نوصل لاكبر عدد من المتابعين والمشتركين عشان الفايدة تعم على الكل. فان شاء الله هتجاوبنا على السؤال في التعليقات، وصاحب الإجابة الصحيحة أو الإجابة الصحيحة اللي هتوصلنا الأول هيكون له من قناة هواة طيور الزينة هدية بسيطة، وهو جوز من طائر البادجي بألوان مميزة أو تركيبات مميزة. هيستلموا مننا إن شاء الله، وهنشوف الطريقة للتواصل والتوصيل لحد عنده إن شاء الله. بس ما تنساش تابعنا وفعل زر الجرس، ولو أول مرة تتابعنا ما تبخلش علينا باللايك. الكناري، لو أنت بتحب الاستمتاع بالتغريد والأصوات الجميلة يبقى لازم تقتني طائر الكناري، لأنه يعد في مرتبة متقدمة من الطيور المغردة. طبعا الكناري له ألوان كتير مختلفة، منه الأبيض ومنه الأصفر ومنه الألوان القريب للأحمر أو الأورنج أو وفي منه الجزري اللي هو بيكون لونه برتقاني، وغير الألوان دي كتير. وأهم ما يميز الكناري صوته الجميل في التغريد. طبعا موطنه الأصلي الساحل الغربي لإفريقيا، ومنه فصائل في شرق أوروبا. آه، طائر الكناري يمكنه التغريد والتنفس في نفس الوقت، وطبعا ممكن تستمتع بالتغريد بتاعه لمدة توصل لدقيقة أو تعدي الدقيقة، على الرغم إن الكناري طائر حجمه مش كبير، صغير، ممكن يوصل ل 12 سنتي، وممكن تلاقي وزنه حوالي 13 جرام ل 15 جرام. بعد كده المنافس الأول للكناري في التغريد وهو طائر الحسون. والحسون طائر له مظهر جميل وشكل أنيق، وأهم ما يميزه ألوانه المميزة والقناع الأحمر اللي بيغطي الوجه، وبيكون ظاهر أكتر في الذكور مع مؤخرة الرأس السوداء. وطبعا الحسون طائر جميل، ويمكن إن أنت آه، تاخد منه إنتاج أو تزوجه للكناري، وتاخد منه إنتاج بيتسمى بين الغواء أو الهواة البندوق. وهو طائر له صوت جميل بيجمع ما بين تغريد الكناري وتغريد الحسون، وبيكون شكله برضو قريب من بين الكناري والحسون. عندنا عصفور الروز. يعتبر الروز من البغبغاوات قصيرة الذيل. الروز معروف باسم طائر الحب،
موطنه الأصلي جنوب غرب إفريقيا. طائر الروز له صوت حاد ومرتفع، ولا أنصح به هواة التغريد الهادئ. يبقى لو أنت حابب التغريد الهادئ تبعد عن الروز، لأنه صوته قوي وحاد. وغير كده طائر حركي، وممكن إن أنت تزوج الروز للفشر، بس هينتج عنهم عصفور عقيم ما بينتجش. والزيجات دي طبعا بيكون عن عدم علم او ما شابه ذلك، او واحد بيجيب الاثنين لان هما الاثنين قريبين من بعض في الشكل. بيفرق بينهم حاجة بسيطة طبعا، اللي هي حلقة العين وشكل ولون العصفور نفسه، اللي بيفرق ما بين الروز والفشر. طبعا طائر الروز هو طائر كثير الحركة، يحب اللعب والاستحمام. ممكن تدربه على الطيران الحر، وإن هو يطير ويقف على إيدك، وده سهل جدا مع طائر الروز. وآدي صورة طائر الروز بتاعنا زي ما احنا شايفينه. بيكون الجفن بتاع العين خفيف، أما الفشر فبيكون جفن العين بتاعه تقيل شوية.